اقول صباحك شر. ندهوني وقلت شنا صباحك شر. يا اخي صباحك شر. ندهوني وقلت شنا صباحك شر. قمت بس ما ادري ايش سويت. البيت وراسه ظل يفتر. صحت يمه يمه الهوى موجود. اي يمه الهوى موجود بس ما جاي يشم ريحة العنبر. يا اخو اسمع واحد يصيح يا رب استر. واسمع واحد يصيح هالمرة تبدل خير موش الشر. واسمع واحد يصيح عمود البيت عمود البيت. علا سمعه ما كملها ما يقدر. ساعتها شلت عيني ولقيت الجنة تتهطل. ويلا. وشلت عيني ولقيت الجنة تتهطر. ويلا. وشلت عيني ولقيت الخيمة بس حبال. يا أخي بس حبال، ما هو العمود يجر. الله أكبر. هنا شو تسوي؟ ما تقدر. تجي لفراش أبوك تشوفه شابع موت. تجي. هنا شو تسوي؟ ما تقدر. تجي لفراش أبوك تشوفه شابع موت وصباح الموت يا أبويا، وصباح الخير يا أبويا، وصباح الموت تتغير. يا أخي هنا شو تسوي؟ ما تقدر. عويلك نايمين وأبو عويلك مات. هنا لازم علي يحضر. على طلعة منيد السالفة واحضر. علي بس قاعد ابوي سويعة مو هواي، بس خلينا خلي اخوانا تتحضر. شقلهم نايمين اقعد ابوكم مات. شقلهم نايمين اقعد ابوكم مات. اخاف السالفة تكبر. على افترت وانت تقول تعالوا علي من تفتر. يا سلام. بيش صاير تصور؟ بيش صاير يا اخي تصور؟ شنو موقفك ينفك ريجك بتابوت؟ على قاع الله الخلق تقعد، بس انا على قاع الموت. ويلا. بيش صاير تصور؟ ويلا. شنو موقفك ينفك ريجك بتابوت؟ على باب الله الخلق تقعد، بس انا على باب الموت. البنى قبرك يا ابوي عليك ما يدري هجم البيوت. ويلا. الله يرحم امك. خطب لي ومات. الله اكبر. خطب لي ومات. هاي شلون تبلعها؟ الحلقة ايش رايكم نلبسها؟ ننزحها. ننزحها. حتى مريتي لما تجوا يا النسوان قدام امهم تضم مصابح. المرة لو سلعة بالعباس ارجح. الله اكبر. بس هي امانة والدي يا ناس، وانا قد الامانة وكون اقبحها. بس تعذرني اذا صارت الزفة تغيب. وعلى حسبالها ماخذها شيح. ويلا. بس تعذرني اذا صارت الزفة تغيب. وعلى حسبالها ماخذها شيح. وحقك ظالة الحلقة على حطك ذيك. ويلا. وحقك ظالة الحلقة على حطك ذيك، تطلع روح منه وما أطلعها. يا سلام. شا يا أبويا تقطع المهر وتموت. ما تدري وراك عيونك قطعها. الله أكبر. الله أكبر. العرس مو لقمة حتى بماي ندفعها. وسلامتك. الله أكبر. وصلت لحايانا للصدور. ويلا. وصلت لحايانا للصدور واشتعل باليافوخ تنور. الله. من كثر ما بعزازنا نزور تسيورة صارت عندنا القبور. يا سلام. الله أكبر. مسودا وهوبت بالدرابين، حافي ولذان واصل الطين. الله. رحت اشتكي يم ناس كلفين وذبيت عين بصحن الحسين. ويلا. انا شويت ما فادت تشوي. ويلا. وما اشوف هاد العطابة تروي. يا اخي شويت ما فادت تشوي. وما اشوف هالعطابة تروي. العارفة احتار ايش يسوي، طفون قلبه وراسي يدوي. ويلا. الله أكبر. العارفة احتار ايش يسوي، يطفون قلبه وراسي يدوي. لوش اردلوشا بالبكي لوش. ويلا. حد ما يبين عظم الفشوش. الله أكبر. بويا شرق السعف يا روح شرقوش. الله الله. كون البواج تصير عروس. عيدها. لوش اردلوشا بالبكي لوش. يا سلام. حد ما يبين عظم الفشوش. الله أكبر. شرق السعف يا روحي شرقوش. كون البواج تصير عروس. يا سلام. جا وزعت للوادم بطوس. خايبين الراحة ما تنباع بفلوس. يا عيني. قاضيها حافي وطار الثوب. ويلا. واركض وراكم ضال شندوب. ولكم ماطلت ماطل وي الغروب. الله أكبر. ومورثة للستار القلوب. هي تردك قرن ياهي. ياهي. يا أخي من غير أبوك العمر فاهي. الله أكبر. المقبرة صار انتباهي. يا أخي هي تردك قرن ياهي. من غير أبوك العمر فاهي. للمقبرة صار انتباهي. يا ناس روح بجسمي ما هي. الله. طلعت الخيرة هواي زينة. بويا شاشن معطلك ما تجينا. الباب وقلبنا فاتحينه. الباب وقلبنا فاتحينه. وسلامتك. شو كنت تقضي؟ شو كنت تخلص؟ ما ادري. هملها تالي لو ظل مخبوص راسي. افترت الدنيا علي وباقت الرقم القياسي. يا سلام. 24 ساعة ابكي يا ربي. عاد زود الوقت ساعة حتى اقول ان ساعة ناسي. الله. زين شلون ناسي؟ الدوا بشرك حد الراسي. ويلا. والجقاير حد الراسي. حتى مرات من اغمض عيني وابكي القى عيني حد الراسي. يا سلام. شلون ناسي؟ وداعتك قد ما حنين. موش رب الإسرة مكتوب بهويتي. اختلف رب المحنن كتبت بظهر الجنازي. الله. شلون ناسي؟ قال ودعي وبلكة تتفض. قلت شو تفض؟ شتفوني ومن مشى وهزيت يديه. عم رجلي ايش عليهن؟ قلبي يركض. الله. قلبي يركض. خاف اموت وبالقبر قدامي يعرض. بطلت ما ريتهم خلا يجون. خايبين انا ارد اغمض. ولكم خايبين انا ارد اغمض. الله. جيبوا لي قواله وحبايب. الله أكبر. شلون؟ جيبوا لي قواله وحبايب وعطابه خشنه وتتل شايب. هاي هم يعني اريد اسالك سؤال وابدي بيها. إيه. والله انا جاي يصير يا حاله روحي. غريبه، السؤال يجيني ورا الدخول. يا روحي. والقران. يا روحي. انت حاليا ايش محتاج؟ جيبوا لي قواله وحبايب وعطابه خشنه وتتن شايب، اردش وقلبي الموش تايب، خايبين متلولحة من الله المصايب، صبوا لزادي وصار زقوم، زين اللي ما قدر يقعد يقدر يقوم. الله. وصلت هنا بس ماكو بلعوم، من كثر ما غصيت بالنوم. يا سلام. يا اهلي يحط روحه بدالي، انبسطين بي انا وحلالي. الله. يا الخذت بال الطون بالي، جن وركب راس الليالي، تاخذني حسرة تردني لوعة، عطشان بس ما لاقي طوعة. يا ويلاه. ابن ادم لو انصبن دموعه، تلقى القلب قارص ضلوعه. يا سلام. نفرضها عدما وين تردون، وين؟ حتى الله ما يهوى اللي يقطعون. الله. من رحتوا كان ما قلت تبطون. نفرضها عدما. نفرضها عدما وين تردون، حتى الله ما يهوى اللي يقطعون. يا سلام. من رحتوا شا ما قلت تبطون، شامو شكو آدم يموتون. الله. أنا خادم يا حبيب روحي. أقول لحقون أرد أموتا بعد ما بي، وباوع له صفح مرات هذا القال مقضية. الله. لحقوني أرد أموتا بعد ما بي، وعلي وباوع له صفح مرات هذا القال مقضية. أدري شلون مقضية، تشيع صاحبك وترد أبوك يموت. أدري شلون مقضية. الله أكبر. وأنا بشارب العباس يا العباس كلها افترت علي. يا سلام. دخيل الله الوجع بلش برجلي. الله. قابلت امهات دخيل الله الوجع بلش برجلي. تعال عاد شوي بس ارتاح. يا بعد والله روحي. انا بس اريد اسكتك شوية يا اخي. يا بعد روحي يا اخي. مرات انا عمي والله العظيم انا للامانة هاي الحلقة غير صالحه لاصحاب القلوب الضعيفة. شايف هاي التحذير اللي يصير على باكيت الجقاير؟ انا راح احطها على الحلقة. يا بعد روحي. لان فدوة سيد انت صدقي وصدقي توجع بطريقة ودا اعتقد انك لهم بيه. وانا بشارب العباس يا العباس كلها افترت علي. الوجع وين واصل؟ دخيل الله الوجع بلش برجلي. الله اكبر. قابلت امهات اثنين لا هودن قلب ولا بواشي. اللي يقول لي شبيك اخاف عليه اذا سولفت على البي. يا سلام. تلاقيت ويا عجيز بكوخ. تلاقيت ويا عجيز بكوخ وصاحت هلا بالقلب مفشوخ. الله. ربعت قامت تخرط خدود بس انا لا قمت اصلخ صلوخ. يا سلام. الله اكبر. ما لعدوك يما ما لعدوك. تلاقيت ويا عجيز بكوخ وصاحت هلا يما هلا بالقلب مفشوخ. ربعت قامت تخرط خدود بس انا لا قمت اصلخ صلوخ. يا سلام. يما ما لعدوك قاعد تلوب، قلة زليم لو قلة قلوب. طبنا حمس ما دام ما توب خليني متلهوج بالغروب. رب التفت عبدك ونيده وحاش الله ما ينسى عبيده. حاشاه. يا سالفة قلب المكيدة جايب شلاع القلب بيده. الله. فرضة وشعيرة فراكهم جاس. يا سلام. وقلبه تشوم دوم ما حاس. شي في دم اللي شبيك يا راس، المثل ما ينعاف ينباس. الله. يا من عسى حريشي وسخونه بقلوبهم ذول النسونه، تفتر الدنيا وتفتر الناس بيا وجه بالله يجابلونه. يا من عسى حريشي وسخونه. زين سؤال. اي هي هاي هو مرات اللي يفارق اللي حق يدعي على الشخص اللي يعوفه. اي عادي انا جائز لي. يا من عسى حريشي وسخونه بقلوبهم ذولا جفونه. تفتر الدنيا وتفتر الناس يا اخي، بيا وجه بالله يجابلونه. صاحب عويل والهم تراب، وراعي المصاب يقدر المصاب. الله الله الله. يا اخو العباس صاحب عويل. تدري هذا البيت يلخص حلقتنا. علينا انا يلخص الحلقه. راعي المصاب يقدر المصاب. ما اسولف لكم، صاحب عويل والهم تراب، وراعي المصاب يقدر المصاب. ما اسولف لكم حالتي شلون، انا وجهالي كاظ الباب. الله، عيد البيت بعد. صاحب عويل والهم تراب، يا اخو راعي المصاب يقدر المصاب. الله. ما اسولف لكم حالتي شلون، انا وجهالي كاظ الباب. يا سلام. ستروا علي الله ولحد فرجة صرت لمة محمد. ما حد يفيدك قلبي، ما حد. انزع بياضك والبس اسود. انزع بياضك والبس اسود. لا شعر ظل براسي ما طاح، ولا منك الله يفكني وارتاح. فراقك مثل قباض الارواح، كل ساعة قارصنا من الاصفاح. هسه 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 بخراب اكون وبشول، واتقابل ويم ولد مقتول. الله. علي البكي عليه هدل اللول. علي البكي عليه هدل اللول. والطين من راسي للعجول. يا حبيب روحي، تقول انا هم عطشانة وتعبانة على اخواني، الذيج قعدتنا يا قلب من الهضم وازاني. الله. تونا لم بجفوف عباس وتبدت عيني. يا سلام. ما تفض يا ناس جابه وراس اخوي الثاني. يا سلام. قوة قوما قلبي يوجعنا لاخوي، قوة قوما قلبي يوجعنا لاخوي. شاليده وعرف هالشغلة مقضية. شاليده وعرف هالشغلة مقضية. وعرف هالشغلة مقضية، وتبسم وقلب شروع عيناك اش ما ثقلت محمد ذبهن عليه. الله. الحكي بيناتنا لو ما علي موجود وعلي فلسين ما تسوى الغديرية. الله. أول موش أول هو حيدر راس، لو خليته قدامه 900. الله. يا حبيب روحي، أنا جابلت داح الباب بالباب. أنا جابلت داح الباب بالباب، ووصيته بتراب على التراب. الله. كون لي هيلي يحس بحساب. يا سلام. قلت له علي سوي لي شارة، قمت انطفي قبل الجقارة. الله أكبر. أبو الحسن علي، شريد نسولف، شريد نحط أنا وياك هسه. بس أنا قلت له علي ميلاتنا يفشلن وجيتك. الله. مجدي وجاي عودك باب بيتك. يا سلام. الحرمة بشارب الخير يقولون، وانا رجال ومكلب بلحيتك. يا سلام. كاتر روحك على بيوتنا الطين، القصر لا ثوبك ولا بي لقيتك. الله. جابس تثقل ذكرك حرامات، وعلك ونستحماط بثنيتك. يا سلام. جابس من قومن يا على حجيك، جابس تفرغ جيوبنا خيتك، واجيك وما تبين عندي تقصير قبل لا اقول تترسني بعطيتك. يا سلام. يا اخي علي، علي المو خوش واحد، خوش وياه. الله. علي المو خوش واحد، خوش وياه. علي المو زين ما بين له مو زين. نقصر ما نقصر زلمه كواك يطيح دوم لله وجه الحسين. يا سلام. علي كله حلو، كله حلو، والاحلى بيه هاي شنية؟ شنية؟ ما عنده قريبين وبعيدين. الله. علي كله حلو والاحلى بيه هاي ما عنده قريب، ماكو واسطات، ما عنده قريبين وبعيدين. يا سلام. على حبوبتي من تسولف وياه، انا حبوبتي من تسولف وياه سوالف مالحه من القلب للعين. الله. شلونك؟ شنو امورك؟ زين كواك عويلك فاطمه، شلون ام البنين؟ الله. الله. عساك بخير ما دام الله وياك. شلون على حبوبتي من تسولف وياه. يا سلام. سوالف مالحة من القلب للعين، شلونك، شنو امورك، زين، كواك، عويلك، فاطمة، شلون ام البنين، عساك بخير ما دام الله وياك، وعسانا بخير ما دام انت ابو حسين. الله. علي مسوي ازدحام وهو بالبيت، مدافع صاير بباب المساجين. يا سلام. يقول اريد ادعي دعوتي لشكو واحد فاقد امه يموت. وذا فاقد الوالد لا تطيح بيوت. ام الشايلة الدنيا عمت عين صفى شيالها التابوت. كمل كمل كمل، هذا جاي تريح قلبه بهاي. اريد ادعي دعوتي لشك واحد فاقد امه يموت، الفاقد والده معروف عند النفس قوة يفوت. ام الشايلة الدنيا عمت عين صفى شيالها التابوت. يا سلام. ترى كلمة البوية تحط طعم بالصوت. إلى نهاية القصة. آخر حل. شنو آخر حل؟ لقيته يفيدني وارتاح. أموت غير هذا الحل ولا عندي. آخر حل لقيته. سلام. آخر حل لقيته يفيدني وارتاح. أموت غير هذا الحل ولا عندي. يا سلام. بكثر ما رافع ادعي على طول اليوم الوادم من تمر حسبالها مجدي. ويجي البطران ويقول لك شلونك زين، عمت عيني، واقول له شلوني وفري شو خل نبدي. اخر حل لقيته يفيدني وارتاح. يا سلام. اموت غير هذا الحل ولا عندي. بكثر ما رافع ادعي على طول اليوم الوادم من تمر حسبالها مجدي. ويجي البطران ويقول لك شلونك زين، واقول لك شلوني وفرش وخل نبدي. شا صابك عمه ما قاعد انت تشوف هذا العلقم متلولح بخدي. الله. ولك شبدي غير الحاطه بشبدي تالي تزرف شبدي. ولك شبدي بعد ظلت بكيف الله وانا غير الله ما عندي. ولك شبدي الحمد لله عقل عندي وبخت عندي رصيد بخدمة أهل البيت هم عندي. بس المشكلة يا ناس أبو يا ناس ما عندي. يقول صورة صاحبك طلعها وشبك إذا مشتاق قلبك راح يحركه. اللي هو موجود يا أخي النفس ليش يضيع؟ يا سلام. ثار الزلم بس الزلم تخنكها. الله. تو نردح بصويح ومات وعرضا حوايجنا العزيزات. كون الحدر متروس شوغات ناخذ غموس ويمهم نبات. الله. قلت له بعد خشمي توانه خايب وزاهب قبل موتك عشانه. قال لي يحبنا يحل ورانا وحملنا مشونا وغطانا. الله. جيتك يلب القلب جيتك وافرش وصل دمع ثنيتك نفس الهلا اللي بباب بيتك. قلت له هلا بس ما لقيتك. سلام. انا خميتهن سرداب سرداب. خميتهن سرداب سرداب وما مش تفضل من ورا الباب. سلام. وش هو قفل فيت الانقاب. وذبيت ضيمي بحضن بطران. خميتهن سرداب سرداب. يا سلام. وما مش تفضل من ورا الباب. وش هو قفل فيت الانقاب وذبيت ضيم بحضن بتراب. هاي النهيبة المالها خياط. مورث يا قلب عود شخاط. بدلة عرس ومفارجة القاط. يا سلام. يردوني ولا فهمونا وش بدر من عدنا وجفونا. يا سلام. هلبة سويعة لو يجونا. الله. ما مش عيوز معصبة بضيم. ما مش عيوز معصبة بضيم. واحكي لها من الطين للغيب. الله أكبر. سلامتك يا حبيبي. صب على راسي جدر تيزاب. بس لا تسد بوجوهنا الباب. الله الله. صب على راسي جدر تيزاب. يا سلام. بس لا تسد بوجوهنا الباب. برنا وقصيرة روحة الشاب. الله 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 الله. وقلوبنا متروسة عالطاب. ايه حط حد الراس مخده، لا قذلة وليد التبدى. الله. اثنين كون يشيل لحده. الله. حط حد الراس مخده. يا سلام. لا قذلة وليد التبده. الله. اثنين كون يشيل لحده، فنك تحط عينك بعينه، تقول ميت وليد وحاسدينه. يا سلام. ها قد حلو صاحوا علينا هالميت المن دافنينه. الله الله أكبر. نايم رغد يا بعد طولي، رجلهم فك الجفن خلونا لولي. دفانت وليدي حشولي ما نقدر ندفنه وبشولي. يا سلام. قعد الولد لاذ بعباتي، المطروح بالتابوت غاتي. يا سلام. اتنتهون لو لمن خواته ويتوزرن هن وبناتي. الله. قعد الولد هم يا الله يقوم، كلش ثقيل وليد بالنوم، بيا مطر ومحزمه غيوم، وهو الكبد مثلوم مثلوم. ممكن واحد فراقه يعادل عشيرة. إيه سويت لك بينا دهيرة يا واحد فراقك عشيرة. الله أكبر. للأمانة أنا هذا البيت حاكي على أبو مهدي. الله. شو يعني لك هذا السلام؟ شخصا لأبو مهدي. هسه خول مثلي يقول لك أنا كاتب على سيد مالك، أريد أقرأ سيد مالك. هم اثنينهم روس، بس أنا مصداقيتي تتبعني ما أقدر، أنا كاتب على أبو مهدي. فعذرا يا أبوي، أقول لأبو مهدي سويت لك بينا دهيرة. يا واحد حسابك عشيرة، كون اللي يموت نخلي غيره، يا وحشتك ترست الديرة، يا شيبتك خاف ما حد قايل لك، يا شيبتك عازتها عازة، شالوا الساتر والجنازة. الله أكبر. تدري الحشد بعدك توازة، شلون عينه وغدت بيها قزازة. الله أكبر. يا بعد روحي. بشنو؟ لأن حبيب الطدرس، بس جيب اللي فهمه، صاحب راس حتى تعيش دومك راس. المصيبة الموج زلمة عاملة زلمة. الله. حبيب الطدرس، بس جيب اللي فهمه، صاحب راس حتى تعيش دومك راس. راح اقدمها. اعظم درس ممكن تسمعه كرجال، صاحب راس حتى تعيش دومك راس. يا سلام. المصيبة الموج زلمة عاملة زلمة. الله. الرقب للما يعده للعقول البيض، عد اللي يفتهم تلقى اللسن ذمة. يا سلام. أنا ما جيت ويا حسين شي عطشان، أنا رجال طالع ما كسرت كلمة. الله. النعم واللا ترى من خل يفتهمون، حرف قال الحسين وصعد للقمة. الله. الثواب الما يوصلك باكر تغصبيه. يا سلام. الشتف من ينمسح ما تنحسب خدمة. الله. الثواب الما يوصلك باكر تغصبيه. الشتف من ينمسح ما تنحسب خدمة. عابس مو بعازة لازم يشك ثوب، كان القصد واضح من درع حدمة. يا أخي البياض اللابسة مو شحلة من دمه. يا سلام. جنونه يسوي عد العاقل استفتاء، شنو إعلامه قبل ويصاحب العصمة. الله أكبر. وهب رجعوا راسه على لمه للتأكيد، بس يم الله شافت راسها مقدمة. زهير تجيب له طار التجارة يضوج، قلنا له الربح، قال الربح زلمة. شريد من الله غير عم هذا البيت أسلم عليك يا بعد روحي. شكرا. والله أهنيك. شكرا. أهنيك. شكرا. من الأشياء اللي أهنيك عليها هذا. شكرا البيت. شكرا شكرا. زهير تجيب له طار التجارة يضوج، قلنا له الربح، قال الربح زلمة. شريد من الله غير مصاحبان حسين، العظيم الله وصحبته حسين هم عظمه. نرجع للدرس حتى ابقى بالموضوع. اكرمنا بسكوتك غلط، ما كرمه. اللسان اللي ما يوكلك خبز من حسين معناها يزيد القاعد يطعمه. يا سلام يا حبيبي.